التاريخ بتقول ان في زوجات كتير وقفوا جنب ازواجهم ونجحوا مع بعض. نضرب مثال السيده خديجه، كانت اول واحده امنت بالنبي ودعمته بمالها وبرايها وبمشورتها وبكل حاجه، حتى لما ماتت كانت النبي صلى الله عليه وسلم كان يفضل يقول خديجه خديجه خديجه. فالسيده عائشه في مره غارت منها، كانت بتقول ما كنتش بغير من حد غير من خديجه، وخديجه كانت ميته. فبتقول له يا رسول الله يعني قد أبدلك الله خيرا من خديجة، يعني أنا أهو. قال لها لا والله ما أبدلني الله خير من خديجة، لقد آمنت بي يوم كفر بالناس وواستني بمالها وكان لي منها الولد، وساعدته. المثال الثاني أم سلمة، النبي صلى الله عليه وسلم لما كان في الصلح في مكة، لما المشركين رفضوا ان هم يدخلوه واتفقوا ان هم هيعملوا صلح، فعلى وان هم ما يخشوش مكه، يخشوا السنه الجايه. الصحابه زعلوا واتضايقوا وهيموتوا مش قادرين، والنبي صلى الله عليه وسلم دخل كل شويه يكلمهم مش موافقين. دخل بيته، ام سلمه دخلت جوه قالت له مالك رسول الله؟ قال لها الناس مش راضيين يتحللوا وفي مشكله. قالت له يا رسول الله اخرج ما تكلمش حد، ابعت هات الحلاق بتاعك، احلق، اتبع الهدي بتاعك، الدنيا هتتحل. النبي سمع كلامها، خرج قعد بعت للحلاق، حلق وذبح. كل الصحابه من غير ما حد يتكلم عملوا زي النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم خد بمشوره ام سلمه. فمشوره الزوجه للزوج مهمه، كلمه الحلوه ليه في الوقت الصعب هتنفعه.